لا تزال طائرة اللاهوية التي أسقطت فوق حيفا الشغل الشاغل للداخل اللبناني لما قد تتركه من تداعيات على وضع هو أصلا على شفير الهاوية. لم يتبنى حزب الله صاحب عملية طائرة أيوب هذه العملية، فترك نفيه تساؤلات عديدة حول الجهة التي أطلقتها والمكان الذي أطلقت منه ولأي هدف. في تفسير الخبراء العسكريين، عندما يخرق أي جسم غريب أجواء أي دولة ويسقط، هذا يعني أنه انطلق من مسافة قريبة من الحدود مع الدولة المستهدفة. عندما يدخل أي جسم غريب بأجواء أي دولة وخصوصا مثل إسرائيل، دغري إذا بدك يلتقط بوسط الرادارات، وردة الفعل عندما يعرفوا انه هذا غريب او عدو ما بتاخذ بعض الثواني. يعني مشان هيك انه عندما اسقطت فوق حيفا معناتها انه او بالاحرى باتجاه حيفا، معناتها هذا الجسم الغريب انطلق من محل قريب ومن دولة قريبة، يعني اقرب دولة له هي لبنان. يرجح العميد قطيشة أن تكون طائرة أيوب 2 كما يسميها أطلقت من الشاطئ اللبناني قبل منطقة اليونيفيل، وتم التحكم بها لتتجه صوب حيفا، وهي بحسب رأيه عبرت البحر حتى لا تلتقطها رادارات اليونيفيل، علما أن عملية الإطلاق لا تلفت النظر، فهي تتم بدقائق ولا تحتاج تجهيزات كثيرة. أما السؤال، إذا كان حزب الله غير مسؤول عن هذه الطائرة، فمن هي الجهة إذن في لبنان التي يمكنها أن تطلق هذا النوع من الطائرات؟ لا يمكن أن يكون أي مكون سياسي أو عسكري رسمي أو غير رسمي قد أطلق هذه الطائرة غير حزب الله. يعني على كل حال هذا النوع من الطائرات إما للعمل العسكري وإما للاستطلاع. للاستطلاع اعتبارا من حيث حزب الله بيعرف أنه ستسقط قريبا لقيام بعمل عسكري. وين هالعمل العسكري يلي بده يجيب الويلات على لبنان إذا لا سمح الله حصل؟ يعني ما بيبقى لا طريق ولا جسر ولا كهرباء ولا بيبقى شيء إذا قامت بأي عمل انتحاري. لذلك حزب الله لم يتبنى ولم يقل انه هيدي لإلي. ليه؟ لانه الهدف منها كان اعلامي فقط، وانه هو عرفها رح تروح بس تجتاز الحدود وفوق المياه الاقليميه للعدو الاسرائيلي دغري ستسقط. يعني كان الهدف منها اعلامي بس، وتحويل الانظار عما يحصل من قبله في سوريا. في النهاية، وحتى تتضح خفايا الطائرة اللقيطة، يمكن القول إن حدود لبنان من كل صوب تعيش مرحلة دقيقة، أما المسؤولون ففي البحث عن جنس الملائكة يتلهون.